أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. بل الذين كفروا يكذبون. ترميهم بحجارة من سجيل ثم كلا سيعلمون. جزاء وفاقا حدائق وأعنابا خلق من ماء دافق درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. ذوق إنك أنت العزيز الكريم. رب موسى وهارون. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. سبح اسم ربك الأعلى. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صاد والقرآن ذي الذكر. ضاحكة مستبشرة. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. عما يتساءلون. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. فذكر إنما أنت مذكر. قل هو الله أحد. كلا سيعلمون. لابثين فيها أحقابا. مالك يوم الدين. نون والقلم وما يسطرون. والليل إذا يغشى. هل أتاك حديث الغاشية. حمزة أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
صدق الله العظيم